غتزوجي ولا؟ باغا نتزوج. سميتك؟ سميتي حسنه. ما عمرك ما طلعتي معايا. ما عمري، ديما كنصيفط لك وما كطلعنيش. حسنه، حطيتي التليفون ديالك على شي حاجة وجلسي، ما تبقايش هازه في يدك. جالسه. وكون حطيتي تليفوني خصك تحطي كي على شي خدا ولا على شي مجهود. انا حطيته. دابا راك مبرع. حسنه، شحال في عمرك؟ عندي 30 عام. حسنه 30 عام، في ساكنة؟ اسبانيا. اسبانيا. ما تقولي ليش عمرك تزوجتي؟ لا، مطلقه. عندك الاولاد؟ عندي جوج. اه؟ عندي جوج، اه. شحال في عمرهم؟ 3 سنين، 4 سنين ونص. ساكنين معاك؟ لا، ديتهم عند ماما. فين؟ ديتهم عند ماما في المغرب. وعلاش؟ باقيين صغار، داكشي علاش. وانت تبقاي بوحدك؟ خدامه. الله يسر، الله يسر. شكرا. واخا، وشحال بقيتي مزوجه تبارك الله؟ شي 4 سنين هكذاك. شحال؟ شي 4 سنين. 4 سنين، 4 سنين، واخا. وما مبلياش دابا؟ انت ما مبلياش؟ لا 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 سنين. وكتصلي ولا لا؟ نكذب عليك؟ كنصلي وكنقطع. نكذب عليك نقول لك نيشان، يعني صليت في رمضان. الله يسمح ليا، نقول لك صراحة باش ما نكذبش عليك، نقول لك راني كنصلي صراحه. كتصلي في رمضان ياك؟ مزيان، المهم كتصلي بعدا، المهم كتبوانتي. المهم الحمد لله، الله يسمح لنا الله. واخا، وهذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ المهم يكون بحال هكا عنده 35، 36، بحال هكا. 35 ثاني؟ 30، 37، بحال هكذا maximum. 35، 37. وكيفاش بغيتي هذا الراجل؟ يكون يخاف الله ويكون يصلي، المهم هذاك يعني يكون، يعني اول حاجة بعدا عنده واحد الشرط، يكون هنا في اسبانيا، هنا يكون اول حاجة. يكون في اسبانيا ولا ما كانش في اسبانيا؟ المهم يكون هنايا، يعني ما فهمت، ما يكونش في المغرب. ولا ما كانش في اسبانيا؟ عندي ما ندير. ضروري في اسبانيا؟ اسبانيا ولا في طاليان، المهم يعني ما يكونش غير في المغرب، يعني راك عارف. انت عندك الاوراق ديالك؟ عندي الاوراق الحمد لله. ولا كان هنا في اوروبا ما عندوش الاوراق؟ لا. سهل، المهم ساهل، المهم غير ما نعرف. كيقول لي شوف حساب، اش دايرة في حسابك انت؟ كيفاش؟ ال compte ديالك اش partagé فيه شي حاجة؟ عادي، دير الفيديوهات ديالي، شنو فيهم؟ عادي. ممكن نشوفهم؟ عادي، شوف. بلاتي، غتهبطوني دابا من ال guest باش نشوف. يعني نتوما زعما السيدة ما ناشره والو، تاتا الله يهدي، كلشي داكشي. بنادم كيبقى يالف على شي حاجه، يعني ما بنادم كيبغي غير يعلق. عادي. اويلي ويلي ويلي، اويلي ويلي ويلي. ياك والو بيت الخير. وي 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 وي. وحتى وي وي وي. اش هاد المصيبة هادي؟ ايه، حنا كنديروا فيديوهات كيشوف كلشي، pero كاين اللي كيدير العجب وكيخبي. دابا هادي هي المشكلة، دابا غير اتفق معايا. كتبينيها كتشيشي. اويلي لا. بالك علي ما بلياش، وهادي شنو هي؟ هذاك غير فيديو، اويلي. هبطي هبطي يا الكذابه، هبطي هبطي يا الكذابه، هبطي يا الكذابه، هبطي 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 يا الكذابه، هبطي. رجعوهم، شوف 4 شهور، عندك 4 شهور. عندي ابض وحده. شوف، اجي عندي 4 شهور، 4 شهور تولي. غتزوجي؟ ان شاء الله. ها؟ ان شاء الله. اسميتك؟ سميتني مليكه. ملكه، شحال في عمرك؟ انا عندي 37. ملكه 37 عام، فين ساكنة؟ ساكنة بوزنيقه. بوزنيقه. فايت مزوجه؟ لا، ما عمرني تزوجت. قري. ها. قري، قولي الحقيقه. ما عمرني تزوجت. في حياتك، يعني انت عازبه؟ لازم. وانت ما مبلياش؟ مبليه. باش؟ بالخبز. لا لا، ما مبلياش. وكتصلي ولا ما كتصليش؟ ضروري. اليوم صليتي شركه؟ معلوم. او صليتي؟ صليت المغرب، صليت العشاء، الله يتقبل وشفع ولوتر. وهذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره؟ خاصو يكون ما بين 40 حتى 50. من 40 حتى 50؟ ان شاء الله. من 40 حتى 50. وكيفاش بغيتي هذا الراجل؟ يكون غير ولد الناس، ماشي مشكل الشكل الخارجي. ما نجاوبوش، ما نجاوبوش اصاحبي، ما نجاوبوش هذاك، ما نجاوبوش. غتبقاو طاكيو لي، ما نجاوبوش. ما نجاوبوش، ما نجاوبوش، ما نجاوبوش. حسابك اش دايره فيك؟ يقول لي شوف حسابك اش داير في حسابك. انا؟ اه. دايرة ملكه، علاش؟ اش دايرة في الفيديوهات؟ ناشره شي حاجة د العرا؟ لا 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 لا. هذا اللي قال لي شوف حسابك، الله يشوفك في الكانون. اوكي، دخل شوفوا. لا، ما عندي حتى شي حاجة د العرا. صافي صافي، قالوا لي ما فيه والو. واخا، شكون اللي لا. معنا ملكه، 37 عام، ساكنة في بوزنيقه، ما عمرها ما تزوجت، ما عندها حتى شي بليه. بليته الوحيدة كتاكل الخبز بزاف، يا ربي السلامه، تاكل الخبز بزاف، وقال لك راس كاع ولا وكال، وكتصلي وبغات شي راجل من 40 ل 50. شكون اللي مهتم بها؟ شكون اللي مهتم بها؟ انا قال لك صقع ولا وكال. شكون اللي مهتم بها؟ شكون اللي مهتم بها؟ شوف، ما تبقاوش تقولوا لي فلان ولا علان ولا شوف هالفلان ولا شوف. نهضر معاكم انتوما، اللي بغى شي حاجة كيقولها لراسو. اني مصيبة كحال نهضر معاهم يجبدوا لي شي واحد. شكون اللي مهتم بهاد السيدة هادي؟ راه باينة بالتضارب، زعما مخلقه، زعما ماشي مش الله يحفظك. كطيبي، كطيبي. الله يحفظك، شكرا. كطيبي. كنطيب ضروري. اش كطيبي؟ هادشي المغربي العادي. السلام عليكم. سلام الله. اهلا سي الفقيه، ça va بخير خويا؟ كلشي مزيان؟ الله يحفظك، بارك الله فيك. مهتم اخويا؟ واه خويا، مهتم. شحال عندك معمر؟ عندي 32 عام. بان بان اخويا، بان. لا، حيت الله جيت من la salle، عرفتي شعري كيدير، ما نكذبش عليك، راه تشوفني تهرب. بغيت نهرب هذا. انا الفقيه دابا تشوفني، تسنى. ولا الله جاي من la salle، شتيه، الله جاي من la salle، غادي تشوفني تهرب. السلام كلشي. عليكم السلام. ça va، كلشي مزيان؟ الحمد لله. شحال الضو اخويا؟ شحال الضو؟ شحال الضو؟ تا خويا راه الله جاي من la salle، شعري غادي يديروا شدوني يديروا. ريح حط التليفون وريح اصاحبي، نهضروا معاك. تواضع معنا صاحبي. متواضع معاك اخويا، الله ودي. وحط التليفون وريح. كي داير؟ والله الا بخير الحمد لله، نتوما كي دايرين؟ غنشوف ال biceps. Biceps. مرحبا وانت سي الفقيه، اجي عندي، شوف اجي عندي الفقيه، نتهلا فيك والله العظيم. باش؟ شوف 3 شهور. ياك نولي مزيان؟ 3 شهور، لا 4 شهور، 4 شهور ان شاء الله تولي en forme. بغيت نربي les abdos، ما عندي abdos وحده. لا ترجعهم. شوف 4 شهور عندك، 4 شهور. عندي ابض وحده. شوف، اجي عندي 4 شهور، 4 شهور تولي بخير. ياك؟ والله العظيم. واخا، ونشوفوا هاد السيدة هادي واش مهتم بها ولا طلعتي. شوف، والله تنهتم بها. ولكن انت صغر منها وخيره. شحال عندها في العمر هي؟ شحال قلتي لي عندك في العمر اختي مليكه؟ 39، 39. 37، 37، 32، مال 5 سنين، 5 سنين كاينه من بيني وبينك، ماشي شي حاجة بزاف ها. لا، انا قلت لي العمر من 40 ل 50، 32. وانت الله يسهل لك شي بنت الناس. امين. الفقيه دايما، والله العظيم الا دابا شحال دابا جاي شي عامين وانا كنقلبهم حتى الفقيه. الله يسلمك، الله يسر لك الامور. سهل عليك. بلاتي، انا درت لك abonné، غنطلعك راسك، صافي. ربي يخليك الفقيه، راه شكرا. لا، مرحبا خويا. يسهل عليك. انا بغيتو تبغيك جنيه وتبغيك لفعه تعضك من الجهة اللي ما بغيتيش تريحي منها. شكون اللي مهتمة شكون اللي مهتم بمليكه؟ بغينا شي ولد الناس معقول عندهم من 40 عام الفوق. شكون اللي عندهم من 40 عام الفوق؟ شكون اللي عندهم من 40 عام الفوق؟ شكون اللي عندهم من 40 عام الفوق؟ انا طلع اخويا. السلام عليكم، الو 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 فؤاد، الو فؤاد، السخانه ان شاء الله، الله يعطيك السخانه. بغيتك علي مؤمن. هبط، الله يهبط فك. انا بلاتي نشوف هذا السيد هذا. انا هذا قال لي انا طلع اخويا، انت باقي صغير ما ان شاء الله. السلام عليكم. خويا، شحال في عمرك؟ هاد السيدة هادي مهتم بها الدري صاحبي. شحال في عمرك؟ شحال في عمرك؟ راه حنا بجوجنا، انا صغير عليها، ماشي لي انا، السيد صاحبي، ها هو انا ندوزو. هبط حاجة من صاحبي، هادشي فيه صاحبي، هادشي هو كل واحد كيهضر على راسو هنا. قال صاحبي، مزيان. سير اختي، دخلوا عندك 1100 واحد، شوفي les messages ديالك وراه يدخلوا شهر صيفطوا لك الناس، راه 1100 واحد دخل عندك، شوفيهم والله يسهل لك. واخا، d'accord، شكرا، الله يسهل عليك. السلام عليكم، السلام عليكم.